السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع القلب. نقدر نستخدمه كبطانية بيبي أو مفرش للسرير أو شال مستطيل أو بلوزة أو كارديجان أو كوشنز أو نكون منه كوفية، نكون منه شنطة. مربع جميل جدا وسهل وبسيط، وأتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجبكم. بسم الله الرحمن الرحيم. بنحتاج لمربعنا النهاردة 2 من الألوان، لون للقاعدة ولون بيكون للون القلب نفسه الأحمر أو مشتملاته، يعني أحمر، بينك، فوشيا، البطيخي، كل حاجة ما يعني ما كل ما مائل إلى اللون الأحمر. وممكن على فكرة نغير، مش شرط، يعني ممكن تشتغلي بالأبيض والأسود، باللون الأصفر، باللون الأزرق، بأي لون مع اللون الأبيض أو مع اللون الأسود. بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة بنبتدي نكونها هو مربعنا النهاردة، وهو عبارة عن مربع أعمدة، لكن احنا بنشتغل على تحديد اماكن الالوان. امتى بنشتغل ده وامتى بنشتغل ده. اسيب مسافة من الخيط، بنشتغل بخيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم. دي 3.75 بس، ده عشان نوعها كده، لكن هي ما يعادل او ما يقارب 3.5 ملم من الابرة السيليكون او الالومنيوم. بنسيب مسافة من الخيط، وعلى 2 من الأصابع ابتدي أكون دائرة سحرية، ألف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للأمام. الخيط مش جنب بعضه، لا عكس بعضه، متقاطع بشكل حرف الإكس. بعد كده برجع تاني للخلف، هلف في إيدي الناحية التانية، تكون عندي حلقتين. بنزل تحت الحلقة الأولى وبكون فوق الحلقة التانية، بسحبها من تحت الأولى، هلف في إيدي وواحدة واحدة أخرج الخيط من على إيديا. بتأكد إن طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية. خيط البداية بتحافظي عليه عشان يقفل بيه الدائرة السحرية في النهاية، اما الخيط المتصل بالبكره او الشله ببتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. قبل ما ابتدي اشتغل في الدائره السحريه لازم ان انا اقفلها. بنقفلها ازاي؟ بيكون عندك على الابره حلقه، بسحب الخيط وبخرج منها. لو هي واسعه زياده بتشد خيط البدايه، بتضيقيها شويه، مش هيحصل اي حاجه. طيب، في البدايه ببتدي اكون مربع مكون من 4 مجموعات، كل مجموعه فيها 3 عمود بلفه، يعني 3 عمود بلفه. وبعد كل 3 عمود بلفه باخد سلسلتين او 3 مسافه. احنا هناخد سلسلتين، لكن ممكن تشتغل لغايه 3، يعني 3 عمود سلسلتين، 3 عمود سلسلتين، 3 عمود سلسلتين، 3 عمود سلسلتين، لغايه ما بوصل ل4 مجموعات. هرتفع سلسله كمان على السلسله اللي قفلت بيها، ومش هعتبر الاتنين اي حاجه عندي، هما لا شيء، هعتبرهم بس مجرد سناده توصلني لارتفاع مقارب للغرزه الاولى اللي هشتغلها، وهي غرزه العمود بلف. كده نشتغل عمود 1، 2، 3، بناخد سلسلتين، 1، 2، كمان 3 عمود، 1، 2، 3، 2 سلسلة، 1، 2، كمان مرة، 1، 2، 3، سلسلتين، كمان 3 عمود، ودي المجموعة الأخيرة، 1، 2، و3 سلسلتين، ودي كمان الزاوية الأخيرة. طيب كده كونا 1، 2، 3، 4 مجموعات، 1، 2، 3، والسلسلتين اللي في الآخر دول رابع زاوية عندنا. هبتدي بقى نشد خيط البداية، نقفل مركز أو سنتر الدائرة كويس، ونروح كمان لأول غرزة اشتغلناها، ونبتدي نشتغل ايه؟ غرزة عمود بلفة. ندخل تحت حرف الفي ونخلي معانا كمان خيط البداية، بس قبل ما اشتغل فوقيها عمود بلفة نقفل فوقيها بغرزة منزلقة سليب ستيتش زي ما احنا شايفين بالشكل ده. نبتدي بقى نشتغل عمود فوق العمود، يعني انا السطر التاني كله ببتدي اشتغل داخل الزاوية، وكل الفراغات اللي بتقابلني بشتغل بنفس اللون اللي هو لون القلب اللي بتكونيه. نبتدي نرتفع. بسم الله الرحمن الرحيم. 1، 2 سلسلة، ومش هعتبرهم اي حاجة، وابتدي اشتغل فوق ال3 عمود، 3 عمود زيهم، 1، 2، 3. طيب وصلنا لسلسلتين الزاوية. دايما داخل الزاوية على اختلاف طبعا الالوان اللي بنشتغل بيها هشتغل 2 عمود، 2 سلسلة، 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، سواء باللون الابيض او بلون القلب اللي احنا بنشغله. 1، 2 سلسلتين، كمان 2 عمود بلفة، 1، 2. طيب زي ما اتفقنا مع بعض، ال3 عمود بشتغل فوقيهم 3 عمود، 1، 2، 3.
وصلنا للزاوية بشتغل فيها عمودين سلسلتين عمودين، وتلاتة عمود فيهم 3 عمود، والزاوية عمودين سلسلتين عمودين 3 عمود، عمودين سلسلتين عمودين، وارجع لكم تاني نكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني، وهنا اشتغلت السطر بتاعي كله ما عدا اخر عمود في السطر اللي هو بيكون اخر عمود في الزاوية. انا اشتغلت هنا عمودين سلسلتين عمود، فاضل لي عمود هشتغله معاكم، وهبتدي اغير اللون للون اللي هنشتغل بيه اول 3 غرز بيقابلونا. هلف الخيط، بدخل اسحب الخيط وبخرج، بسحب الخيط وبخرج من حلقتين، اخر حلقتين مش هسحبهم باللون الاحمر او اللون الفوشيا، هبتدي اسحبهم باللون اللي هو لون القاعده او اللون الابيض. بسيب مسافه من الخيط بسيطه والف الخيط حلقه على الهواء، بدخل داخل الحلقه الف الخيط واخرج منها، وطرف الخيط بشده بقى في العقده البدايه. بجيب الخيوط للخلف وابتدي اسحب الحلقه البيضاء من تحت الحلقتين اللي عندي بالاحمر، واشد بس الخيط شويه كده. طرفين الخيوط بجيبهم معايا في ظهر الشغل. ليه؟ لان دوت عاوزه اخفيه عشان انضفه، ودوت انا محتاجه ان انا اسحبه في بعد ما اخلص ال3 عمود اللي هنشتغل. بروح لاول غرزه اشتغلتها تحت الضلعين الفرونت لوب والباك لوب، بدخل وبضيف معايا على الابره الخيطين، وبسحب الخيط من تحت الحلقتين دول ومن تحت الحلقه الموجوده عندي على الابره بغرزه منزلق. ختمنا السطر وفي نفس الوقت اضفنا اللون الجديد. ارتفع سلسلتين، 1 2، وفوق ال3 أعمدة الأولى ببتدي أشتغل 3 عمود بلف، بما فيهم أول فراغ طبعا قفلت فيه بمنزلقة. 1 2، رقم 3 اللي هغير فيه، بمعنى ان الف الخيط هدخل فراغي اسحب الخيط وهخرج، هسحب من حلقتين، هسيب الابيض في الجهة دي وهسحب الفوشيا تاني. اما الخيط البداية الابيض فهو لسه مستمر معايا بشتغل عليه. هسحب بقى الحلقتين دول باللون الفوشيا او الاحمر. تمام، بتشدي طول الغرزة بتاعتك ما تسيبيهاش يعني سايبة قوي. هبتدي بقى اشتغل بقية السطر بتاعي كمربع اعمدة او مربع مصمت بشكل طبيعي كده، عمود فوق العمود اللي جاي، وعمود كمان فوق العمود اللي جاي، ودول طبعا كانوا اعمدة الزاوية اللي تحت. وهبتدي اشتغل داخل الزاوية عمودين سلسلتين عمودين، 1 2، 1 2 سلسلة، وكمان مرة 1 2. خلاص الخيط اللي هو خيط البداية اختفى معايا اهو في الخلف ومش باين. يبتدي بس اللي بسحبه معايا هو الخيط الابيض، لاني ببتدي اشتغل بيه في السطر اللي جاي. هبتدي بقى اشتغل فوق كل عمود عمود يقابلني عمود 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 عمود، داخل الزاوية بشتغل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود، وهكذا فوق كل عمود عمود، وبعد كده داخل الزاوية 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود، فوق الأعمدة 1 2 3 4 5 6 7 عمود، وفوق الزاوية 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود، وهنا آخر عمودين ببتدي أشتغلهم باللون هو اللي أنا شغالة بيه، وأرجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني كده، وصلنا لنهاية السطر. في نهاية السطر لسه باقيلي عمودين، فآخر عمود منهم أنا محتاجة إن أنا أغير للون الأبيض تاني، يعني كده عمود وعمود في نهايته، طبعا بتسيب حلقتين، ونبتدي نرجع تاني للون الأبيض. بسحب اللون الابيض وبظبط طول الغرزة بتاعتي، وبروح لاول عمود اشتغلته بالابيض، وما ننساش طبعا معانا على الابرة اللون الاحمر التاني زي ما احنا شايفين كده. خلاص السطر الاول بداية تكوين القلب. السطر التاني احنا طبعا فوق ال3 عمود بنشتغل 3 عمود باللون الابيض، والعمودين اللي بعديهم والعمودين اللي قبليهم. العمودين اللي قبليهم طبعا ده في نهاية السطر بتاعي هنبتدي نشتغلهم باللون الابيض في اخر السطر. اما العمودين اللي هنا دول فهنبتدي نشتغلهم مع ال3 عمود اللي عندنا دلوقتي. كده 1 2 3، والعمودين كمان اللي بعد ال3 كده 4 و5، وفي رقم 5 هبتدي اغير اللون. هسحب الخيط واخرج من حلقتين، كل لون فيهم لازم يكون ليه اتجاه بتسيبيه فيه، يعني انا بسيب الابيض هنا وبسيب الفوشي او الاحمر هنا. هسحب بقى اللون الاحمر من هنا زي ما احنا شايفين بالشكل ده، وهبتدي اشتغل العمودين اللي جايين. 1 2. طيب ايه تاني؟ الزاوية كمان بنفس اللون اللي انا بشتغله. 1 ده خيط البداية، خلاص احنا كده اشتغلنا عليه شوية، ممكن نقص خلاص من الخلف. 2 1 2 سلسلة
كمان مرة في نفس الفراغ، 1 2، زي ما احنا شايفين بالشكل ده. وبفضل شغالة لغاية ما اوصل للعمودين اللي قبل الزاوية. هما كام بقى؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 عمود بلفة كده. 1 ما ننساش طبعا معانا اللون الابيض. 1 2 3 4 5 6 7 8. طيب رقم 9 بشتغله لغاية نصه، يعني بلف الخيط وبدخل، اسحب الخيط وبخرج، بسحب الخيط واخرج من الحلقتين. هسيب بقى اللون الفوشيا هنا وابتدي اسحب اللون الابيض. العمودين اللي جايين بشتغلهم باللون الابيض. 1 2، وكمان الزاوية بنشتغلها باللون الابيض. 1 2 1 2 سلسلة، وكمان مرة 1 2. طيب العمودين اللي بعد الزاوية كمان بشتغلهم باللون الابيض، زي ما اشتغلت اللي قبل الزاوية بشتغل اللي بعد الزاوية. 1 2، وفي رقم 2 ببتدي اغير تاني للون التاني. هبتدي اشتغل بقى كام لون، كام عمود عندنا هنا. اخر عمودين بسيبهم، يعني بشتغل 1 2 3 4 5 6 7 عمود. 1 2 3 4 5 6 7. بنسحب حلقتين باللون الأحمر وبنسحب الحلقتين الباقيين باللون الأبيض. بكمل بقى عمودين أبيض. 1 2، الزاوية أبيض. 1 2 عمود، 2 سلسلة، 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2. نرجع نشتغل العمودين اللي بعد الزاوية كمان أبيض. 1 2، بنغير في نهاية العمود التاني. برجع بقى اشتغل زي ما احنا اشتغلنا من بداية السطر. عندنا هنا 9 عمود، في اخر عمودين عفوا 9 عمود بلفة، وهنشتغل الزاوية كمان بنفس اللون الاحمر. وبعد كده باخد العمودين اللي بعد الزاوية، اخر عمودين بس هما اللي برجع تاني اشتغلهم باللون الابيض. بكمل بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص وصلنا لنهاية السطر. طيب السطر اللي جاي بنبتدي اغلبه بنشتغله باللون الابيض، لكن هما بس 3 اماكن هنشتغل باللون الاحمر فيه. هنروح نقفل بمنزلقة وبارتفاع سلسلتين وابتدي اشتغل باللون الابيض. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. فوق الزاوية كمان هيكون أبيض. 1 2 1 2 سلسلة. 1 2. هاخد أول عمودين من المجموعة اللي جنبي. 1 2، وهغير في رقم 2. احنا اللون الأبيض بنسيبه هنا. نبتدي أسحب الخيط المختلف. هشتغل 7 غرز بس باللون الأحمر. 1 2 3 4 5 6. رقم 7 بغير اللون في آخره. وبعد كده ابتدي اشتغل أبيض. 1 2
3 4 5. وبعد كده عمودين، 1 2 سلسلتين، عمودين، 1 2. وبعد كده نشتغل 1 2 3 4. وهناخد العمودين اللي جنبيهم كمان، انا هاخد 2 من هنا و2 من هنا، واسيب ال3 اللي في المنتصف بس اشتغلهم باللون الاحمر. 1 2. نغير في اخر التاني 3 عمود باللون الاحمر. 1 2 3. بشتغل 1 2 3 4 5 6. هنا هيقابلني الزاوية 1 2 1 2 سلسلة كمان مرة 1 2. ونبتدي نشتغل على الأعمدة 1 2 3 4. كمان بناخد 2 من اللون الفوشيا. بعد كده 5 و6. بسحب تاني اللون الأحمر، بشتغل بس بيه 7 غرزة عمود بلفة، وبكده بيكون خلاص مهمة اللون الأحمر معايا، مش محتاجاه تاني، انتهت. 1 2 3 4 5 6 و7. خلاص الأحمر كده تمام. انا ممكن حتى اسيبه في المكان ده، بس انا هكمل بيه لغاية اخر السطر، بحيث ان انا لما اجي اقصه مش محتاجة ابرة التنظيف. كده 1 ومن غير عدد. خلاص بكمل بقى السطر بتاعي كله عمود فوق كل عمود، وفي الزاوية 2 عمود. 1 2 2 سلسلة 2 عمود بلفة، وكل عمود يقابلني بشتغل فوقيه عمود بلفة 1 1 1 لغاية ما اوصل خلاص لنهاية السطر. اللون الاحمر خلاص كفاية كده شغل عليه. خلاص خلصت كده السطر بتاعي، بروح لاول عمود اشتغلته وبقفل بغرزة منزلقة. هنا كده خلاص كونا زي ما احنا شايفين شكل القلب داخل المربع. بعد كده كل السطور بشتغل 3 سطور كمان بنفس الطريقة طبعا اللي شفناه وهي عارفينها قبل كده. احنا اشتغلنا مربع المصمت قبل كده اكتر من مرة، انك بتشتغلي فوق كل عمود عمود، وفوق الزاوية 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود، لغاية ما بتوصلي لنهاية السطر بتشتغلي ال3 سطور باللون الابيض اللي هو طبعا لون القاعدة اللي انتي محدداه. مش هطول عليكم لان الطريقة خلاص كده خلاص سهلة وبسيطة ووضحت واشتغلنا بيها طول المربع. بس بكده بنكون وصلنا لنهاية فيديو النهاردة او فكرتنا النهاردة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم، وهو كان طلب خاص طبعا حبيت ان انا البيه. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس علشان يوصلكم مني كل جديد، وكمان ما تنسوش تتابعوا صفحتنا على الفيسبوك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.